ناري، هاكا السي عبد الرحيم، ياك دور عينيها، هذه هي الصوره. مرحبا، صور. 3200 درهم، 3200 درهم الا بغيتي. آخر ثمن؟ اه. اخر ثمن. الثمن راه ديال المعرض، راه غتطلع في الثمن. انا خدامه في بارامتر، كندير المعارض، انا الثمن. غتزيد 500 درهم. عندكم local في كازا. دابا الا زدت دابا سيمانه وبغيت ناخذها، تقريبا عندي الثمن ديال la foire، حتى كتكون في la foire. ديرها في شوف معايا هاد الزيار هذا ديال الخيط، هذا واعر بزاف. علاش؟ كيتزير بطريقة اوتوماتيكيه، ماشي بحال الزيار ديال الخيط الا بغينا نرخفو ولا نزيرو في ال tension كندورو بيدنا. هذا بال tactile كيتزير، شي حاجة زوينة بزاف. لاحظ معايا هنا، ما كاينش شي حاجة اللي غتزير بها بيدك الخيط، لا، غتزير الخيط من ال programme. بطبيعة الحال هادي boutonnière، بغيتي تزيد في العين اولا تصغرها ولا تكبرها ولا تزير الخيط ولا اي حاجه، كلشي من داك ال programme tactile tactile. هاد ال tension هذا normalement انا mécanicien ديال les machines، الله يحفظك. هاد ال tension هذا normalement كنزيرو خيط وكنخدمو بيدينا. دابا ولا tension كتريكلو ب digital، ياك؟ مزيان، ديال les livres بوحدهم، ديال البريده بوحدها. ولكن الاشكال اللي كاين، مثلا بدلت ال ressort contrôleur او مشى ليا البارامتر ديالو. normalement اللي عارف هو ان خصك واحد l'appareil اللي كتعبر لك la tension ديال le fil، يعني بحال كدير ليه l'équilibrage. عندك ساهل. ها. ساهله باش تكيليبري بلا هذيك l'appareil. بلا l'appareil هي. تشد موس بحال strong. هنا كاينه بوبينه. اه، كاينه la واحد bague. كتحط الموس كتوريك على ديك ال bague. كتاخذ la bague، كاين هاد ال clou هذا كيكون هنا محلول، كتبقى تزير به تزير به هنا حتى كيتحط على الخيط. يعني بحال داك الموس هو العبار بحال ميليم تقريبا، ولا هادشي اللي بغيت توصل ليه. صافي، كتزير ال contre écrou ديالو. صافي، كيولي عندك نفس، مثلا عطيتيه 10 هنا، راه هو عارف راه 10 هنا. نفس. ياك؟ وهذيك l'appareil ما كايناش حاليا ما. هاد l'appareil هذا عطيتو. حيت انا واقع في هذا المشكل، والماكينه عندي ماشي Jarry. جوج. عندي Brother ديال ال carreau، بحال هذيك la machine اللي Brother عندها بارات اخرين. ياك، هذا هو الاشكال. بارات اخرين. آه. دابا كون كان Jacky بحال هذه، غندير هذاك الميليم اللي قلت لي، غادي نخدموها. جرب جرب هذا. نجربو. جرب. انا نوريك شي التصويره ديالها، انا نوريك التصويره عندك ديالها. 800 800. لا، عندنا با machine 311، با machine 311. بالنسبة لهاد الماكينة هادي coupe laser، كتقطع، يعني كتقطع لك les empreintes. انا نوريكم التصويره كيفاش كتقطع لك اي حاجه، طوله، بلاستيك، كتقطع لك على حساب العبارات اللي بغيتي. كيف ما كيبان لكم، هاد اللي الفوق هو coupe-fil، كيقطع لينا الخيط ديال داك ال jeteur اللي الفوق، حيت دابا هاد ال recouvreuse هادي كتخدم 5 fils. الخيوط هادي اللي barré وال crochet لتحت كيتقطعوا بوحدهم، ولكن داك الخيط اللي كنزيدو الفوق كيتقطع بداك ال coupe-fil اللي وريتكم. هنا كيمشي معاها ال rasage، حيت هاد ال recouvreuse هادي كترازي. بالنسبة لهاد الماكينة هادي كتخدم اي badge عندك شي badge دائري، مربع، كيف ما كان، وهي كتبروغراما على داك العبار وداكشي اللي عطيتيها. بالنسبة لهداك البلاستيك كيفاش كيتقطع، هو هذيك الماكينة ديال اللازير اللي كنا شفنا قبيله. اللهم بارك، هادشي هذا غادي كيتطور بواحد الوتيره يعني سريعة بزاف، وكلشي يعني ولا يعني programmation ولا بزاف ديال الحوايج اللي ولات. وصراحة خاص، شو تبارك الله هادي قد شوف، يعني خص les mécaniciens حتى هما يطوروا راسهم واحد شوية ويواكبوا هادشي هذا. يعني كتلقى mécanicien ما عندوش مع ال français، ما عندوش مع l'anglais، كي غدير تقرا الكتالوج؟ كتدير تعرف بان هاد l'erreur هادي شنو كتعني؟ ولا la machine كتهضر معاك غير ب l'erreur، كتقول لك مثلا erreur 11، كتقرا في الكتالوج كتلقى شنو المشكل اللي فيها، كتفهمو. يعني خاص، وحتى les réglages خاصهم يكونوا comme il faut، يعني خاصك دير réglage ديال الكتالوج ديال la maison، فهمتوا؟ يعني ضروري تطور راسك، ضروري تكون عندك notion في l'électricité، notion في l'électronique. وصراحة الميكانيسيانات خص ضروري توقدوا واحد شوية ويواكبوا هادشي هذا. كتسالي كتوركي على ال talon ديال رجلك، على ال talon هذاك ال talon. كتوركي بال talon كيتقطع الخيط بلا ما تقطعي بالمقص ال finition. وعندك ال marche arrière هنا. Donc هذه machine équipée coupe-fil. coupe-fil، voilà. هذه ال S2. هذه ال S2، voilà. ال S1 ما فيهاش coupe-fil. S1 ما فيهاش coupe-fil. هذه الصغيرة فيهم. هذه الصغيرة فيهم. وعندك ال réglage ديال la vitesse باش الماكينة تجري ما تمشي بشويه، كتريغليها من هنايا. دابا بحال دابا غنقص لها السرعة ديالها وغنديرها في 2000، نديرها في 2000 باش تبقى الماكينة تمشي بشويه. هاكا الماكينة تبقى غادا. بغيتي تطلعها ال high speed كتطلعيها من هنايا بحال هكا. high speed ديالها هو 3000، 3500 par minute. هاي دابا شوية الماكينة كتجري. بغيتي تريغلي les points كتريغليهم من هنايا باش تكبري ديك الغريزة. الغرزه. دابا بغيتي تشوف الغرزه ديالها كي دايرة؟ ها انت على الغرزه ديالها. الا كبرتيها راه غتولي كبيرة عاوتاني. ديرها لي بوحدها. الجرة ديالها مزيانه، كتجر مزيان. كتجر مزيان. دابا شوف دابا. بالنسبة للثمن ديال هذه coupe-fil شحال؟ الثمن ديال ال coupe-fil كتبقى 3200، كاين غير في الاكسبو. 3200 في المعرض. في المعرض. ملي غيخرج المعرض غتزاد فيهم 500 درهم في الماكينه. دابا دايرين promotion ناقصين 500 درهم. ديال الطون شوف. اه مرحبا. دابا هنا الغرزه كبيره، شفتها هنايا؟ لا، مزيانه الغرزه. تقريبا ديالها 2 زوينة. points في سنتيم ملي كتكون كبيره. لا لا، زوينة الغرزه. حتى كتبان لي غادا مزيان. لا، غادا مزيان. ملي غيسالي الاكسبو شحال غتولي؟ غتخوض تولي ب 3700. 3700. 4 74. ans ديال la garantie. 3 سنين garantie. 3 سنين. وعندك هاد وال S1 شحال دايرة؟ S. واحد القضيه. مرحبا. داخل شنو كانت ديال الحديد ولا لا. ديال ديال الحديد، ديال الحديد. حيت كاينين ديال، فهمتيني؟ هذه كاملة حديد. هذه c'est machine professionnelle ماشي ديال فيها الزيت. ال système كيطلع ديالها راسها. لداخل بحال ديال البروطير. عليها تتزرب. لا لا. زيت. زوينه. عندك يدك. ال S1 شحال دايرة؟ S1 خويا دابا كدير 2600. في المعرض. في المعرض 2600 درهم. ملي يسالي المعرض. غتزيد 500 درهم. المعرض راه غيسالي غدا. غيسالي نهار الجمعه. عطينا شي 20 قبل ما يسالي. الصغر منها. كاين الصغر منها، كاينه غير ما فيهاش coupe-fil. شنو ما فيهاش؟ ما فيهاش coupe-fil. اه، coupe. حتى هي بحال هكا، le même design، غير هاد المقص اللي ما كاينش هنا في هاد l'écran هذا. لا لا، المقص مهم. مهم انه ما كتبقاش الماكينة تاكل الخيط بزاف، ما تاكلش ومسربيه في الخدمه، فهمت؟ هذا ديال القناة وهذا ديال اه، هذا ديال ال canne. جلسي ديرها، مشي سيله كلشي. مسيتها مزيان. غير هذا شنو راه غادي تقطع. محمد بوعناني، سي محمد. عرفتي علاش كنصور هذا الرويض؟ رويضه وحده كدير 25 درهم. رويد غير حيت فيهم les roulements، ماشي؟ عرفت. ديال الرويض هادو. كتلقاهم لعبتو بواحد المره، كنت خديت واحد la machine وجاتني في الكرتونه وما جانيش فيها رويضه، خاصها رويضه. قلبت عليها ما لقيتهاش. ولكن ما لقيتهاش.